صباح الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير، القناة التي تعشق كل جمهورها وتعشق كل مشتركيها ومحبيها، وكل الشكر لمحبيني وكل الشكر لمحبي القناة. الحقيقة أشكر جميع المشتركين على تعليقاتهم الجيدة والجميلة والتعليقات المحببة والتعليقات الإيجابية وليست التعليقات السلبية. جاءنا بيان عاجل: شقيق مينا عبد السيد يخرج عن صمته بعد تأكيد الطب الشرعي بعدم وجود شبهة جنائية في وفاته، بعد مرور وقت طويل على عدم معرفة المتهمين في مقتل أو وفاة الشاب القبطي مينا عبد السيد وعدم رجوع حقه. خرج شقيق بشوي عبد السيد عن صمته ونشر صور البيان الصادر من الأساتذة فريق الدفاع والمحامون عن أسرة مينا عبد السيد إلى النيابة العامة، وعلق عليها قائلا: بعض من تساؤلات السادة المحامين، دكتور الطب الشرعي معرفش يحدد ساعة الوفاة مع كل الإمكانيات اللي عنده، هل ده يعقل؟ كلام دكتور الطب الشرعي متناقض، ده طبيعي؟ حد يعرفنا مواسير ايه اللي تعدي شخص اطول من 170 سنتيمتر ومن يوم 24 لحد يوم 29 ما يتحللش جسمه؟ لو كان فعلا وقع في اليوم ده، اذا تكرمتوا قولولنا الحقيقة. الاسباب التانية كتير، بس محتاجين اجابة للاسئلة اللي فاتت. على الاقل من يوم 8 مارس لحد دلوقتي مفيش رد على المذكرة اللي اتقدمت. نتمنى نعرف ليه كل ده. احنا بنسمع الكلام بس تقريبا ما بقاش يجيب فايدة. ونص البيان الصادر من الأساتذة فريق الدفاع والمحامون هو: تؤدي النيابة العامة دورا فعالا وفاعلا وغاية في الأهمية في الحفاظ على سيادة القانون، إضافة إلى حماية الحقوق والحريات العامة، فالنيابة العامة هي الضامن والاحترام أحكام القانون وسيادته، وهي بذلك تعمل على ملاحقة من يعتدي على الحقوق والحريات بصورة تشكل جرما وفق القانون، وتقديمه للمحاكمة وإرجاع الحقوق إلى أصحابها دون تمييز لغني على فقير أو قوي على ضعيف أو صاحب سلطان على مواطن عادي، مهما اختلفت ديانتهم أو أحزابهم أو درجتهم. ونرى إنها تبتدي بقول الصديق رضي الله عنه: الضعيف فيكم قوي عندي حتى أرجع إليه حقه، والقوي فيكم ضعيف عندي حتى أخذ الحق منه إن شاء الله. وحتى تتمكن النيابة العامة من أداء هذا الدور الحيوي في الحفاظ على العدالة في المجتمع، فقد ضمن لها القانون الاستقلال في تشكيلها وأداء عملها ومنحها السلطة الإشرافية والرقابية على مأموري الضبط القضائي ومحاسبتهم، لتتمكن من أداء دورها المنوط بها بكل عدالة واقتدار. ومع احترامنا الشديد لما قامت به النيابة العامة في التحقيق الابتدائي، إلا أنه هناك عدة ملاحظات وتساؤلات كان ينبغي على النيابة العامة مراعاتها بهدف الوصول إلى الحقيقة. ولقد ترقبنا عن كسب ما يدار حول ظروف وملابسات وفاة المرحوم مينا عبد السيد عطية، والتزمنا بما يحقق الصالح الخاص والعام من عدم استصدار أي بيانات أو تصريحات قد تنتج عنها ضرورة أو عرقلة لسير الإجراءات أو التحقيقات التي تجريها النيابة العامة، منتظرين الانتهاء من كافة الإجراءات لكيما تظهر الحقيقة لتلك الواقعة. وكان صمتنا بناء على قناعتنا والنيابة العامة حتى لا يحدث لغط في مجريات الأمور، وإحاطة بكافة أدلة الإثبات أو النفي عن بصر وصيرة للموازنة بينهم، ولكي يخلو الاستنتاج من التعسف ولا يخالف العقل والمنطق وطبائع الأمور. وقد تحملت عائلة المرحوم مينا عبد السيد الأسرة المكلومة بصبر واحتمال
لاستظهار الحقيقة عن وفاة نجلهما، وحيث أنه من تاريخ توكيلنا بالقضية واحتراما منا السرية التحقيقات التزمنا الانتهاء من كافة التحقيقات. وإذا بنا نفاجأ مساء يوم الخميس الموافق 17/2/2022 بصدور بيان من النيابة العامة يتضمن انتخاء الشبهة الجنائية في وفاة المرحوم مينا عبد السيد، وذلك عبر موقعها على التواصل الاجتماعي، وحيث أن النيابة العامة قامت بمجهود نشكرها عليه، إلا إننا توصلنا إلى استخراج صورة طبق الأصل من التحقيقات ليس بها تقرير الطبيب الشرعي، وذلك كون النيابة العامة كانت متحفظة على إعطائنا تلك التحقيقات لسريتها، ومرفق بالقضية العديد من الطلبات الدالة على ذلك، ولما كان التأكيد على عدم وجود شبهة جنائية متسرعا، وجب علينا كفريق الدفاع عرض واستظهار بعض النقاط التي نطرحها في إيجاز لكي تظهر بعض الحقائق التي تستوجب فحصها من قبل التحقيق، وهي كالآتي: أولا، تم اختفاء المرحوم مينا عبد السيد المجني عليه يوم الاثنين 24/1/2022 حتى ظهور متوفي يوم السبت الموافق 29/1/2022، أي ما يقرب من 5 أيام. فإذا فرضنا جدلا أنه توفاه الله بذات التاريخ وبذات المكان المعصر عليه به، أو كما هو ثبت بالتحقيقات سقوطه في بلوعات الصرف الصحي، ومع ما هو ثابت بأقوال الطبيب الشرعي بالتحقيقات عندما سئل عن الفترة الزمنية لتواجد الجثمان داخل الصرف الصحي، فكانت إجابته متناقضة في المعنى. إذا كانت إجابته معرفش بس شكلها مش من فترة، لأنها يقصد الجثمان ما كانش منفوخ، وفي ذات السياق طبقا لأقوال الطبيب الشرعي بمحضر جمع الاستدلال عندما سئل عن مدى إمكانية الوقوف والتصور المؤدي للوفاة، فكان رد إن الوفاة نتيجة للغرق، وكما هو معروف علميا إن محطات الصرف يكون بها غازات عامة ناتجة عن تفاعلات كيميائية بين المواد المتواجدة بالصرف، وهي تعجل بحدوث الوفاة. وبذات التحقيق أيضا بخصوص التغيرات والتطورات التي أثبتتها النيابة العامة وتواجد الجثمان لعدة أيام، فكان الرد مياه الصرف الصحي يتسرع في حدوث التعفن، والمادة الكاوية التي بالمياه تحدث تغيرات بالجلد تشبه الحروق. وهنا يخفى الدليل بالتناقض، حيث أنه لو صح تلك الوقائع لكان الجثمان في حالة تعفن كاملة لمرور أكثر من 5 أيام داخل المصرف، لو فرضنا سقوطه يوم 25/2022 كما أقر بذلك الطبيب الشرعي بقوله: الصرف يسرع من حدوث التعفن. ثانيا، التشريح تم يوم 30/1/2022. لم يستطع الطبيب الشرعي بكل ما لديه من إمكانيات عملية وعلمية لتحديد موعد الوفاة، بل وأيضا نجده أخل بواجباته الرئيسية في استظهار الحقيقة عندما تناقضت إجابته، وتدلل على ذلك من محضر جمع الاستدلال المؤرخ 9/2/2022 المفرغ للتقرير الطبيب الشرعي بمحضر جمع الاستدلال المعنون. رحم الله هذا الشاب الذي سقطت كل حقوقه، والذي سقط رجوع حقه. فلتحيا مصر، تحيا مصر بكل قضاؤها وكل عساكرها وكل مواطنيها. إن الله سوف يرجع حق مينا بكل الأدلة وكل المقاييس. الله له هدف بذلك، قد يكون تأخر
ظهور الحقيقة، الله يجد في ذلك شيء نحن لا نعرفه، ولكن ليس لدينا غير الصبر. معلومة طبية ومعلومة فاكهة سحرية وبسعر رخيص جدا، لها القدرة على تبييض أسنان وحمايتها من التسوس. خطورة: يمكن أن يسبب نوع الطعام الذي تتناوله تسوس الأسنان، لذا فإن اتباع نظام غذائي صحي مهم لأسنانك. علاوة على ذلك، هناك بعض الأطعمة المعروفة يتسبب في تلطيخ الأسنان مثل الشاي والنبيت الأحمر. يمكن أن يساعد تفريش أسنانك مرتين يوميا باستخدام معجون أسنان يحتوي على الفلورايد، وإجراء فحوصات منتظمة مع طبيب أسنانك في الحفاظ على صحة أسنانك. ومع ذلك، هناك بعض الأطعمة التي يمكن أن تلحق الضرر بأسنانك، وفي الواقع فإن النظام الغذائي والتدخين وشرب الكحول تحتوي أيضا على هذه الأطعمة تأثيرا على صحة أسنانك. كما أيضا وقد صرحت مؤسسة صحة الفم وقال إن الأمر يستغرق ما يصل إلى 60 دقيقة حتى يقوم فمك بإلغاء الحمض من تناول السكر، وخلال تلك الفترة تتعرض أسنانك أيضا لهجوم من تلك الحمض. لذلك من المهم الحد من عدد الهجمات عن طريق تناول الطعام مثل الأطعمة وأيضا المشروبات السكرية فقط. وقد قالت مؤسسة صحة الفم إن تسوس الأسنان يمكن أن يكون مؤلما في بعض الأحيان ويؤدي إلى حشوات أو تيجان أو ترصيع، وإن لم يتم علاج تسوس الأسنان هذا وقبل فوات الأوان فقد يصاب عصب الأسنان بالعدوى، بعدها يموت ويسبب خراج. إن إضافة مستخلص الأناناس إلى بيروكسيد الهيدروجين تؤدي إلى تبييض فعال. قالت الجمعية الأمريكية لطب الأسنان: فمك وأسنانك ولثتك هي أكثر من مجرد أواني للأكل، وهذه الخطوات الضرورية لعملية المضغ والبلع، وتعتبر هي الخطوات الأولى التي تتم في عملية الهضم. ففمك يعتبر هو نقطة اتصال جسمك الأساسية مع العناصر الغذائية التي تتناولها. لذلك فإن ما تضعه في فمك لا يؤثر فقط على صحتك العامة، بل يؤثر على صحة أسنانك ولثتك. وفي الواقع إذا كانت التغذية لديك سيئة فغالبا ما تظهر العلامات الأولى في فمك. الأناناس مليء بشكل طبيعي بالبروملين، عامل طبيعي مضاد للالتهابات ومنظف. هذه المادة جيدة جدا في التنظيف، لدرجة أن دراسة حديثة أجرتها المجلة الدولية لصحة الأسنان وجدت أنه يمكن إزالة بقع الأسنان بأمان وفعالية. تقول المنظمة: هدف إحدى الدراسات التي تقيم تغير اللون في المينا البشرية المبيضة بثلاثة تركيزات مختلفة من بروكسيد الهيدروجين، والتي تحتوي على مستخلص الأناناس كمادة مضافة في وقتين مختلفين باستخدام مقياس الطيف الضوئي أو الانعكاس. ووجدت أن إضافة مستخلص الأناناس مضافا في وقتين مختلفين باستخدام مقياس الطيف الضوئي الانعكاسي، ووجدت أن إضافة المستخلص الأناناس إلى بروكسيد الهيدروجين أدى إلى تبييض فعال ويوصي بالحد من الأكل والشرب بين الوجبات. خبر آخر: ألف مبروك لمصر الكبيرة، مصر العظيمة، مصر التي انتصرت وغلبت وأخذت وانتقمت من السنغال وعادت كرامتها. أول الرفاع من نادي ليفربول الإنجليزي عقب فوز المنتخب مصر على السنغال. نادي ليفربول الإنجليزي وهو المحترف ضمن صفوف الفرعون المصري محمد صلاح قائد المنتخب الوطني قد سلط الضوء، وذلك عقب تألق صلاح في مباراة السنغال والتي انتهت منذ قليل عقب فوز منتخبنا الوطني بهدف واحد، وذلك دون رد. وكان من ضمن منافسات ذهاب الجولة الفاصلة والتي كانت من تصفيات كأس العالم بقطر 2022 رد فعل ليفربول عقب فوز مصر على السنغال، وحيث كتب نادي ليفربول وذلك كان عبر حسابه الرسمي على موقع التواصل الاجتماعي الشهير تويتر: وذلك جاء منذ قليل، كتب أن الملك محمد صلاح يسهم في هدف فوز منتخب مصر وذلك ضد السنغال وأكمل في مباراة الذهاب، وذلك من المرحلة النهائية المؤهلة لكأس العالم بقطر لعام 2022. حلم التأهل لكأس العالم، ويأمل أيضا منتخب مصر في خط بطاقة التأهل وذلك من خلال المباراة المقبلة والتي سوف تقام في العاصمة السنغالية داكار، وستكون يوم الثلاثاء المقبل 29 مارس 2022، وذلك سيكون بعد تعزيز فرص الفراعنة وذلك بالتقدم اليوم، وأيضا سيكون وضع قدما وذلك نحو نهائيات كأس العالم بقطر 2022. الفوز من مصر على السنغال، وقد تغلب منتخب مصر على السنغال وكان بهدف مقابل لا شيء، وذلك حدث في المباراة والتي جمعت بين المنتخبين وكانت في مساء اليوم أمس في ملعب استاد القاهرة، وكانت ضمن ذهاب المرحلة الانتخابية وذلك من التصفيات المؤهلة لبطولة كأس العالم بقطر 2022. وكان أيضا الشوط الأول مباراة مصر والسنغال والتي أقيمت على استاد القاهرة الدولي قد شهد دفاع هجومي وذلك لمنتخب مصر، وكان ذلك في الدقائق الأولى وقد أثمر عن هدف مبكر وقد سجله اللاعب الفنان محمد صلاح في الدقيقة رقم
رقم 4، وذلك بعدما سدد كرة اصطدمت بعارضة مرمى منتخب السنغال وترتد فورا إلى أحد لاعبي السنغال وتعود وترتدم به لتتهادى إلى داخل شباك أسود الترنجة مباشرة، وبسبب السبب في فوز الفراعنة. ألف مبروك لجميع المصريين، ونتمنى الخير دائما لمصر العزيزة. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير والسلام، الرب يكون معكم، آمين. مساء الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. تحذير خطير لكل الأسر المسيحية بعد اللي حصل مع فيرونيكا شحاتة فتاة الإسكندرية. ماذا حدث؟ فيرونيكا شحاتة فتاة من الإسكندرية، وهي فتاة قاصر تم اختطافها أو اختفائها للأسف عقب دخولها سنتر في شارع خالد بن الوليد، وذلك كان لسبب حضور درس خصوصي. عقب هذه الواقعة مباشرة وصل إلينا رسالة من أحد القراء، وذلك كان ردا على مقال تم إعلانه منذ يومين، وكان بعنوان لماذا تصمت الدولة والأجهزة الأمنية في الكشف عن الجناه والمحترفين في هذه الجرائم. وذلك كان رد ربما يكون مقبولا بعض الشيء، بالإضافة أنه يعني أن كل اللوم يقع على الفتاة وأسرتها، ذلك لأن الفتاة عند بداية بلوغها تجد لها صفحة على الفيسبوك ولها صديقات وأصدقاء كثيرين، ولأنها صغيرة السن وقليلة الخبرة فتصبح صيد سهل للذئاب، والذين يلتقون حولها بطريقة محكمة، وحتى تقع أسيرة لشخص لا تعرفه واسم وهمي بكل تأكيد، ويتبادلون كلمات الحب والعطف، ثم تتطور العلاقة بشكل كبير إلى أن تتحول إلى حوارات ساخنة في الفيسبوك، حتى تنتهي بالمقابلة المباشرة بينهم. وبالطبع وبكل أسف قد تصل ربما العلاقة الغير أخلاقية بينهم إلى أبعد من ذلك، وحتى تأتي تلك اللحظة التي يغتصب فيها الشاب الفتاة البريئة بعد التغرير بها بقوة، وهنا ربما تصور الفتاة خوفا من الفضيحة فيطمئنها الشاب وبقلب حنون كعادة كل الذئاب أنه مستعد أن يتزوجها. ومن هنا تأتي فكرة الهروب من منزل الأسرة، والتي تكررت في بعض الحالات بكل أسف. وبالطبع هنا يأتي دور أهل الفتاة الذين يبدأون في نشر صورها على جميع مواقع التواصل فيسبوك وتويتر، ويناشدون الدولة المصرية والأجهزة الأمنية، وذلك بشأن رجوع الفتاة إلى كنف الأسرة من جديد. وهنا يفكر الشاب ماذا يفعل بفتاة غرر بها وقام بسلب كل ما تملك، ويحدث ذلك تحت ستار الحب، ولأنها قاصر فلا يستطيع أن يتزوجها. وهنا يبدأ في مخيرتها بين الهروب معه أو العودة للأسرة، ويقوم بترهيبها بأن الأهل سيفعلوا بها كل ما يعمل من أجل هروبها. وبالطبع هو تحت يده الرسائل الغرامية والتي يهددها بها في كل مرة للأسف، وربما بعض الصور والفيديوهات الخارجة في حالة وجودها، والتي تثبت أن الفتاة سلمت نفسها بكامل وبرغبتها. وعندما يحدث هذا وتقتنع الفتاة بالعودة للأسرة والندم على ما حدث بينها وبين هذا الشاب الماكر الذئب، يقوم الفتى حتى يحمي نفسه بتسليم الجوابات والفيديوهات التي بينهم وكل ما يتعلق بهذه العلاقة التي كانت بينهم إلى الجهات الأمنية، حتى يحمي نفسه ويفضح العلاقة بينه وبين هذه الفتاة. وقد تحتجز الفتاة بقسم الشرطة ويتم استدعاء الأهل وكشف كل الأوراق أمامهم بكل أسف، ويخيروهم بين أمرين وكلاهما مر بكل أسف. الأول هو الصمت النهائي عن هذه الواقعة، والثانية هي الأمر والأكثر سقما وأسفا، وهي أسلمة الفتاة للزواج من المغتصب والذي سلبها أعز ما تملك بنتهم. وحتى لو لجأوا للقانون فالقانون في هذه الحالة بكل أسف سيقف عاجزا عن محاكمة الشاب، وفي النهاية سيرضخون الأهل بهذا الحل ويفضلون الصمت بكل قوة عن الكلام. وانتهت هنا رسالة صديقي، والتي كان فحواها يحمل الفتاة كل المسؤولية
بعد أن عجزت الأسرة عن تحجيم بناتهم بكل الطرق من استخدام الفيسبوك وبكل حرية. نعم، لقد قصدت يا إخوتي أن أنوه في رسالتي على رسالة صديقي لتحذير كل الأسر من منح الحرية التامة لبناتهم التي تؤدي إلى النهاية إلى دمار الأسرة والبيت بأكمله. وفي نهاية حديثي أقول كلمة أخيرة للجميع: احذروا الفيسبوك وعلموا بناتكم الحذر والصراحة، وحتى نتجنب العلاقات السيئة التي تنشأ نتيجة التهاون في مراقبة الأولاد في كل منزل بسبب ما يحدث في هذه الحياة. كم كثيرا نديت وقلت لكم: أخيشوا أولادكم، علموهم الخشى، علموهم الخير، علموهم الخوف من الميديا التي قد تؤدي إلى دمار الأسرة وتؤدي إلى دمار أولادنا سواء فتيات أو أولاد. السيدة المسيحية التي كرمها الرئيس منذ قليل والتي أصبحت حديث محافظات مصر، ماذا بعد؟ السيدة المسيحية الرئيس عبد الفتاح السيسي رئيس الجمهورية قد كرم السيدة إقبال فايز لبيب، وهي السيدة المقيمة بمركز نجع حمادي، وهي تقع شمال محافظة قنا، وهي الأم المثالية في قنا والبالغة من العمر 54 عاما. وفاة زوج السيدة إقبال فايز لبيب، وفي ذلك السياق كان قد توفى زوج إقبال منذ 29 سنة، وذلك على أثر مرضه والذي بسبب تعرضه حادث سير، وحيث كان يعمل سائقا وتاركا لها 2 من الأبناء، وحيث كانت هي الفتاة الصغرى وكانت تبلغ من العمر 1 عام فقط، والكبرى كانت تبلغ 1 ونصف. زواج السيدة إقبال فايز لبيب، وفي هذا السياق قد تزوجت الأم وهي تبلغ من العمر حوالي 13 عاما، وكان ذلك في عام 1986، وكانت تزوجت من سائق يعمل على سيارة ملك لأحد الأشخاص، وقد رزقت بابنتها الأولى وكان في الأمر عام 1990 والثانية عام 1991. وأيضا في أثناء ذلك أصيب الزوج، وذلك في حادث أقعته 3 سنوات والتي كانت بدون عمل، وذلك بسبب الإصابة، وقد صرف خلالها كل ما يملك من على علاجه، وتوفى سنة 92. معاناة السيدة إقبال فايز لبيب عقب وفاة زوجها. وعانت السيدة إقبال بعد وفاة زوجها، وذلك بعد الحصول على ورثها، فقد اضطرت على ترك منزل الزوج، وأيضا ذهبت للعيش مع والدتهم، وقد لجأت للعمل في مدرسة الراهبات، وذلك لمساعدتهم في أعمال المطبخ ومعاونتهم أيضا في المعسكرات. قصة كفاح السيدة القبطية إقبال فايز لبيب. وكافحت إقبال فايز، وذلك في توفير نفقات البنات، وبذلك في هذه المرحلة من دروس خصوصية، وأيضا ملابس واحتياجات أخرى، وأيضا خاصة بعد التحاقهن بالكليات وتغربهن عن بلدهن. وأيضا حصلت الابنة الكبرى كريستين على البكالوريوس تجارة، وأيضا في شركة تعمل في شركة مقاولات بالقاهرة. وأيضا الابنة الثانية كاتين قد حصلت على بكالوريوس الصيدلة، وأيضا بعدها حصلت على الماجستير وذلك في الصيدلة الإكلينيكية. ومن ثم عملت في مستشفى في مدينة فرشود. شكرا لكم أحبائي وأعزائي. وجاءنا الخبر الأصعب، مصدر حكومي يكشف عن ما سيحدث في أسعار البنزين في مصر. الخبر